السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني كتير كتير كتير. بقالي شهر ما صورتش معاكم، بس دي كان لظروف غصب عني. طيب يا ام شاذة، انت طب راجعلنا بايه يا ام شاذة؟ شايفين المج الجميل ده؟ السر فيه، يعني ليه سر عظيم وجميل جميل جميل. يعني اكتشفته السر. المج ده عمل لي احلى بسبوسة واطعم بسبوسة. عملت البسبوسة ازاي يا ام شاذة بالمج ده؟ هقول لكم. ده المج دي يا سلام يا سلام، ده المج دي طلع لي بسبوسه جميله قوي قوي قوي. لو اعرف ان هي ده اعملها كنت عملتها من زمان. عملت بسبوسه كتير وكانت بتفشل مني، بس المره دي طلعت تحفه تحفه تحفه. تعالوا نصلي على الحبيب المصطفى ونصلي على النبي ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي المصطفى الامين. تعالوا نخش الفيديو بتاعنا ونشوف المج ده عمل لنا ايه المج ده، ازاي المج دوت يعمل بسبوسه جميله، ايه السر في المج ده. تعالوا يلا. انا عاوزه اقول لكم حاجه الاول. على فكره انا ما كانش في نيتي تصوير خالص ان انا اصور البسبوسه دي، كنت عاوزه اجربها كده مع المج دي لوحدنا كده، بس لقيتها جميله قلت إيه اقول لكم بقى على الخطوات. نصلي على الحبيب المصطفى الاول. انا عاوزه اوريكم البسبوسه شكلها في الفرن. هي هنا لسه ما استوتش، يعني هي بادئه لسه تحمر. فكنت عملت معاها شويه رز معمر كده، طبعا لسه راخر ما احمرش قوي للحاج بتاعنا. يعني نعمل البسبوسه للاطفال وما نعملش حاجه للحاج، لان الحاج بتاعنا ما بياكلش حلويات. طيب عملت ايه يا ام شاذة؟ قلنا المج بتاعك ده عمل ايه يا ام شاذة؟ هقول لكم. انا جبت المج بتاعي عيرت بيه كل حاجه تخص البسبوس. ازاي يا ام شاذة؟ صلوا على النبي يا اولاد. انا جبت عيرت البسبوسه بتاعتي دي، جبت 4 كوبايات. 4 كوبايات بسبوسه بالمج دي. عملت 4 كوبايات بسبوسه عيرتهم، وقمت جايه بنفس المج ده وعامله اللهم صل على النبي. كوبايه مج كامل، مج كامل سمنه ومج كامل لبن، ونص المج ده او اقل من نص شويه سكر. وقمت رايحه على النار. شوفوا التكه بقى، خدوا بالكم معايا، خدوا بالكم معايا. قمت جايه على النار مهديه النار شويه، وقمت مقلبه قمت مقلبه السكر في السمنه مع اللبن يا دوبك ضيفه بسيط كده، وقمت رايحه حطاها وضايفه فوق البسبوسه. يا دوبك قلبتها بس كده تقليبه وحطيتها في الصينيه وزقتها في الفرن. شايفين اللون بقى يا ولاد؟ يا سلام يا سلام. محدش هيقول لي تسلم ايدك يا ام شاذة. جميل جميل جميل. والله العظيم احسن من الكيكه. شايفين ابا وجميله ازاي؟ والله العظيم فشر الكيك. واعملها لكم بالمعلقه كمان زي الكيكه، هي مستويه وجميل. انا الاول خبزتها في الفرن الغاز دي، مش في فرن البوتاجاز، خدوا بالكم. في الاول بنحط على نار عاليه، وبعدين بنهدي النار خالص خالص ونسيبها بقى شويه مع نفسي. تمام يا حبايب قلبي. طبعا انا قبل ما اعمل البسبوسه كنت عامله ايه يا ام شاذ؟ كنت عامله الشربات. شايفين الشربات بتاعي حلو ازاي؟ الشربات دي عباره عن ايه يا ام شاذة؟ الشربات ده كوبايتين سكر بنفس المج، برضو المج السحري بتاعي الجميل ده انا مش هستغنى عنه ابدا. عملت كوبايتين سكر وكوبايه ميه، وسبتها تغلي على النار 3 4 دقايق، وقمت عامله عصره ليمونه وكمان 3 دقايق، وقمت رايحه سايباها. طلعتها من الفرن زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، وسقيتها بالشربات بتاعي. جميل كده. وهي البسبوسه سخنه والشربات بتاعي بارد. قمت رايحه ساقيه البسبوسه بالشربات وسبتها تبرد، وبعدين قطعتها وبالهنا والشفا. كانت جميله جميله جميله، احلى بسبوسه انا عملتها. وايه بقى الترمله؟ ما اقولكوش، ترمله جميله والشكل جميل واللون. اصلا شايفين اللون؟ شايفين اللون يا ولاد؟ يا ولاد حد يقول لي تسلم ايدك يا ام شاذة؟ يا ولاد حد كده يشجعني ولا يقول لي حاجه. حكم القناه دي انا زهقت منها خالص، زهقتنا خالص. بس كل ما اقرر ابعد عن القناه برجع لها تاني، عشان متابعين الصغننين، الحبه الصغننين اللي متابعيني دول بيوحشوني والله العظيم. يلا هسيبكم بقى، ما اطولش عليكم كتير، واقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك واللايك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. واي كومنت جميل حتى لو بحرفين هيشجع القناه، ولايك علشان ناس تانية تشوف الفيديو ده. اقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس صحيح ما تنسيش تقولوا له ايه رأيكم في البسبوسة، وايه رأيكم في المج بتاع السحر. صلي على محمد.